السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم غادي يتكلم على لا ريسبونسابيلتي دو لا سيكوريتي. كما كتشوفوا هنايا في لو تيتر يعني العنوان، لو ريسبونسابل دو ما سيكوريتي سي موا. علاش قلنا سي موا؟ باسكو لا بلوبار des employés ou bien des ouvriers اللي كيخدموا داخل الشركات ne respectent pas les consignes de sécurité. دائما تياخدوا الانيسياتيف بوحدهم وكيخدموا في شي اعمال يعني ما كيحترموش فيها لا ريغل دو سيكوريتي و لي كونسين كذلك دو سيكوريتي، وكياخدوا الاخطار يبغين لي ريسك بوحدهم. دونك هنا شنو كيتسناو ان لانيماتور دو سيكوريتي يجي يقول ليه دير الكاسك ولا دير الصباط ديالك ديال السيكوريتي ولا en général les équipements de protection individuelle. Normalement les ouvriers ou bien les employés qui travaillent au sein des entreprises doivent être responsables de la sécurité. Comme vous voyez, le responsable de ma sécurité c'est moi. حيت ما تسناش من لانيماتور دو سيكوريتي يجي يقول لك دير الصباط ديالك ولا تطالع في العلو يعني في لي طرافو اوتور، تسنى منه يقول لك دير الهارني دو سيكوريتي يعني السمطه ديال السلامه. ما تسناش منه هو، يعني السيكوريتي خصك ديرها انت راسك. Toujours j'applique au quotidien les consignes qui me sont transmises. يعني لي كونسين دو سيكوريتي اللي معطيه ليا خصني دائما نابليكيها ونحترمها باش نكون مزيان، الصحه ديالي مزيان داخل المعمل. اون كا دو دوت كما كتشوفوا دوزيام بوين، هاد مشكيت في شي عمل ماشي هو هذاك je ne prends aucun risque، يعني خصني ما نغامرش وما ناخدش شي ريسك يعني اللي يعود عليا بالندم. et demande conseil à mes collègues، يعني لي كوليك ديالي خصني نستشر معهم داخل العمل. face à un imprévu ou un incident technique je ne prends aucune initiative personnelle. ما عمرني ناخد شي انيسياتيف بوحدي، يعني شي مبادرة نبادر بوحدي نمشي ندير شي عمل اللي يمكن له يسبب ليا شي اكسيدون دو طرافاي لا قدر الله داخل العمل. يعني هاد المبادرات وبيان لي زينيسياتيف اللي كياخدهم الانسان بوحدو راه ممكن انهم يسببوا دي اكسيدون دو طرافاي au sein de l'entreprise. En particulier, toute intervention non cadrée par un mode opératoire. يعني أي intervention أي تدخل أي عمل normalement خصو يكون عنده واحد المود opératoire، يعني كيفاش غادي يدار هذاك العمل. يعني داك العمل خصو تكون عنده واحد لي زاناليز دي ريسك، تحليل الاخطار، وتكون واحد مود اوبيراتوار يعني كيفيه العمل ديال هذاك المعمل بيان ديال داك العمل باش ما يوقعوش دي زاكسيدون دو طرافاي. دونك توجور كومون ديراج toute intervention non cadrée par un mode opératoire fera l'objet d'un briefing sécurité validé par mon responsable d'exploitation. Donc mon responsable normalement doit être avisé خصو يتعلم بأي opération وبأي intervention غادي يدار داخل المعمل.
دونك هنا كما قلنا dès le début أن le responsable de ma sécurité c'est moi. أنا خصني نحترم لا سيكوريتي ديالي وندير لي زيكيبمون دو بروتيكسيون ديالي وندير مود اوبيراتوار وندير لي زاناليز دي ريسك عاد باش يمكن لي نخدم، عاد باش يمكن لي ندير شي انترفونسيون مثلا في العلو او لا في la consignation des énergies ou bien في les espaces confinés etc. Pourquoi باش ما يوقعش ليا des accidents de travail. كنتمنى هاد الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وقبل ما تخرجوا ديروا ابوني اي لايك باش يوصلكم الجديد في هاد المجال ديال الاش اس او ou bien ديال لا sécurité ديال لي زومبلويي او سان دي زونتربريز. والسلام عليكم.